من أيام ما أديسون في الولايات واللومير براذرز في فرنسا اخترعوا كاميرات وبدأوا يلعبوا ويجربوا فيها لصناعة أفلام، وإلى اليوم 12 عقدا من تاريخ السينما. كيف اتطورت قصصنا وتقنيات عرضها عبر السنين، وليش أنا أعتقد أنه السبعينات هو أهم عقد سينمائي مر على البشرية. أصدقائي، إخواني، عائلتي، اليوم فيلمر يستعرض تاريخ السينما وأهمية السبعينات. Let's go. السينما فن صغير عمرا مقارنة بالمسرح والموسيقى والأدب اللي توارثوها البشر لآلاف السنين. فما بين 1880 ل 1900 بدأ البشر يتعرفوا على شيء اسمه كاميرا تصوير فيديو، وكيف نعرض صور ورا بعض تبان كأنها متحركة، والنتيجة كانت سكتشات وأفلام قصيرة صامتة مسلية ومتنوعة لكن غير متماسكة روائيا. بس من 1900 بدأت الأفلام تصير ناضجة روائيا، متماسكة قصصيا، وتقدر تفهمها وتستمتع فيها. وإلى يومنا هذا طبعا 120 سنة من التطور الدرامي والتطور في طرق وأساليب عرض هذه القصص عبر شاشات كبيرة. حستعرض معاك العقود السينمائية واحد واحد، بس قبلها اسمح لي اني افسخ الجاكيت عشان الوضع مرة حر وصيف، وخلاص ما بيننا يعني رسميات انا وانت، خلاص يا حبيبي، لنا يمكن 4 سنين وشوية متعودين على بعض. يلا بينا. نبدأ بأول عقدين اللي هي من 1900 ل 1920، وهناك شهدنا تأسيس الصناعة وتكونها ونموها وتحول الأفلام من سكتشات وأفلام قصيرة صامتة إلى أفلام طويلة بتحاول تحكي قصص معقدة على يد مخرجين عظماء زي جورج ميليه، دي دبليو جريفيث، بأفلام زي Birth of a Nation، The Immigrant، Tarzan of the Apes، و The Poor Little Rich Girl. ومع قرب العشرينات بدأت الهجرة من نيويورك إلى لوس أنجلس، وتكونت المنطقة اللي نعرفها الآن باسم هوليوود. فبشكل عام أول عقدين من 1900 ل 1920 نقدر نسميها عقود التأسيس والتجريب. العشرينات ولادة هوليوود وتكون أكبر استديوهات الأفلام في العالم واللي نعرفها إلى يومنا هذا، MGM، بارامونت، وارنر براذرز، ويونيفرسال ستوديوز. عقد النضج الحقيقي للأفلام الروائية الطويلة واللي انتشرت فيها أفلام الرعب والروم كوم زي سيفتي لاست، ذا كابين اوف دكتور كالاغاري، نوسفيراتو، فانتوم اوف ذا اوبرا، الإيطالي كوفادس، الألماني متروبوليس، والسوفيتي باتل شيب بوتمك، من مبدعين زي تشارلي تشابلن، باستر كيتن، فريتز لانغ وغيره. الحركة التعبيرية في ألمانيا ونظرية المونتاج عند السوفيت ألهموا صناع الأفلام حول العالم حتى نهاية العشرينات. بالتحديد في 1927 صدر لنا أول فيلم ناطق في العالم، ذا جاز سينجر، وبدأنا نسمع أصوات في الأفلام. بالإضافة أنه في نفس السنة تأسست أكاديمية الصور المتحركة والفنون، وبدأت بإقامة حفل الأوسكارز لأول مرة. فنقدر نقول أنه العشرينات هي البداية الحقيقية للأفلام الروائية الناضجة حول العالم. Ja, manchmal ist mir. I am Dracula. I have a feeling we're not in Kansas anymore. I'll never be hungry again. أتوقع كان باين من نهاية العشرينات إنك داخل على العصر الذهبي لهوليوود، الثلاثينات، في أصوات وفي ألوان بعد تقنية التكنو كلر، وفي شعب متعطش دوبه خارج من كساد اقتصادي مرهق يدور على مهرب من معاناته اليومية. فتنفجر الصناعة والاستديوهات تتجبر، ويبدأ الكبار منها يسيطروا على كل جوانب الصناعة، إنتاج،
إخراج توزيع وعرض، ويبدأوا يوظفوا مخرجين وممثلين ومبدعين إن هاوس برواتب كل شهر. والمميز إنه كل استديو منهم تخصص في جانرز معينة في الأفلام. فمثلا عندك بارامونت اتميزوا في الأفلام الراقية والست ديزاين المبهر وقصص الأثرياء زي شانغهاي إكسبريس وآمنو أنجل. وارنر براذرز تخصصوا في الجريمة والعصابات وعطونا أفلام زي ليتل سيزر وذا بابليك انمي. يونيفرسال اتخصصوا في الرعب وعطونا فرانكشتاين، دراكولا، ذا مامي وغيرها أفلام تأثرت بالتعبيرية الألمانية. كينج كونغ الأصلي خرج لنا في الثلاثينات، روبن هود، سكار فيس، ذا انفيزبل مان، مو من قليل يسموه الجولدن ايج اوف هوليوود. In the name of democracy! I can walk! Prosecution and conviction. We'll always have Paris. An angel gets his wings! Thinks in terms of human beings. امتدادا للعصر الذهبي في الثلاثينات، أعظم كلاسيكيات هوليوود على مر التاريخ خرجت نهاية الثلاثينات وبداية الأربعينات. The Wizard of Oz، Citizen Kane، كازابلانكا، Gone with the Wind وديزني سنو وايت، إلى أن جاءت الحرب العالمية الثانية وعطلت العالم والسينما. ناهيك عن أنه الممثلين بدأوا يرفعوا قضايا على الاستوديوهات، والمحاكم تنزل قرار بمنع الاستوديوهات إنها تملك صالات عرضها الخاصة. الاستوديوهات بتسوي أفلام بميزانيات كبيرة وأرباح قليلة، الناس طفرانة. ناهيك طبعا عن اختراع ما أعرف إيش أقول عنه، عظيم ولا مؤسف، بس قلل شعبية السينما كوسيلة ترفيه في العالم، ألا وهو التلفزيون يا صديقي. على الرغم من ذلك، بعد تعافي أوروبا والعالم من الحرب العالمية الثانية، شفنا نهضة الواقعية الإيطالية في أفلام زي روم أوبن سيتي وذا بايسيكل ثيف، وشفنا أيضا أفلام جيدة نهاية الأربعينات زي ذا ريد شوز وإتس أ وندرفul لايف. So this is love. You don't know how much I've missed all of you. Hey, Stella! Singing in the rain. I could have been a contender. I'm a man. Well, nobody's perfect. الخمسينات عقد مقبول لهوليوود نسبيا، فمحاولات الاستديوهات لمنافسة التلفزيون خلتهم يركزوا على الإبهار البصري، فأعطونا ميوزيكلز وأفلام تاريخية ضخمة زي Singin' in the Rain وبن هير، وخرجت لنا أسماء مبدعة حتبدع في السنين اللي بعدها زي بيلي وايلدر وهيتشكوك. لكن سيبك من هوليوود، عالميا السينما لسه ما تأثرت بالتلفزيون زي أمريكا، فعشان كذا تلاقي في اليابان في تفجير قاعد يصير. أوزو خرج لنا بطوكيو ستوري، وكوروساوا قاعد يغير شكل أفلام الأكشن براشومون وسيفن ساموراي. في إيطاليا فيليني قاعد يسلطن، وفي الهند ساتيجي تري أيضا طلع، وفي فرنسا بدأت تتشكل الموجة الجديدة. وفي نهاية الخمسينات بدأوا الأمريكان أيضا يطلعوا أفلام رهيبة، فكيوبريك طلع لنا باثس اوف جلوري، سيدني لوميت ب12 أنجري مان، اون ذا ووتر فرونت وبروز مارلون براندو، والفيلم الويسترن الشهير هاي نو. How do I look? James Bond. Before we did. You damn dirty ape! What are you talking about, guys? Looks like we're shy of one horse. Well, that might have something to do with it. الستينات عقد ثوري خصوصا نهايته، وبرز لنا فيه أسماء أصبحوا الآن عباقرة السينما. كيوبريك طبعا سلطن في الستينات، بولانسكي، الفرنش نيو ويف، جودارد وتوفو، سيرجيو ليوني، جون فورد، فرانكنهايمر. وبدأنا نشوف مساحة أكبر للمخرجين لمعالجة ثيمز زي الجنس، الجريمة والعرق بحرية أكبر، خصوصا بعد فضل هيز كود اللي كان حابسه. Performance for motion picture producer. You want entertainment, wholesome. وارن بيتي هز الصناعة ببوني أند كلايد، كيوبريك سوى نقلة نوعية بسترينج لاف وسبيس أوديسي، بولانسكي بذا جراجويت وروزماريز بيبي، هيتشكوك سايكو. شوية شوية بدأت حرية وسطوة المخرج كمبدع، وقلت سلطة الاستديوهات. ولهذا أنا أدين للستينات وخصوصا نهايتها بكل العظمة والعبقرية والرهابة اللي خرجت في أهم عقد سينمائي مر على البشرية في رأيي الشخصي، ألا وهو السبعينات. ليش؟ It was a golden age of filmmaking because we were all single, ambitious,
and we were in love with film. And we sat in the Kurova milk bar. I'm gonna make him an offer he can't refuse. It's the power of Christ. He's just a cook. I don't want to lose my license. Hey, are you busy Friday night? I've got you. You've got me. اوكي ركز معايا، انت الان طفل مولود كذا في الاربعينات في الخمسينات، عندكم تلفزيون في البيت، والتلفزيون دوب اختراع جديد، وبدات تتعرض لافلام الجولدن ايج من الثلاثينات والاربعينات. كبرت وصرت شاب قاعد تتعرض لمين؟ لعظماء السينما، كوراساوا، فيليني، إيليا كازان، وايلدر وكيوبريك، والموجة الفرنسية بكل الهبل واللعب اللي فيها، وتلاقي نفسك في عصر انفتاح، هيبي موفمنتس، سقف حرية ارتفع، هيز كود ما في، روك اند رول. ايش حتسوي؟ مين حتطلع؟ حتطلع يا كوبولا، يا سكورسيزي، يا سبيلبرغ، يا وودي ألين. الموفي براتس، مؤسسي نيو هوليوود ويف، هذول يا حبيبي الشباب اللي تحرروا من كل التقاليد والقيود اللي كانت في استديوهات هوليوود القديمة، واستفادوا من عبث الفرنسيين، رهابة اليابانيين، وفن الروس، وقدموا لنا أفلام وموجة جديدة تدرس إلى اليوم. The Godfather، تاكسي درايفر، ستار وورز، جوز، تشاينا تاون، آني هول، روكي وغيرهم. هذا العقد اللي تعرفنا فيه على مصطلح بلوك باستر. إيش يعني فيلم ينعرض في الصيف ويبيع أرباح؟ هذا العقد اللي مخرجي الشباب ولعوا الثمانينات والتسعينات بأفلامهم، اتعلموا من القدامى وسووا النيو هوليوود ويف، واللي ستايلاتهم وشغلهم ما زالت تدرس إلى اليوم. Here's Johnny. I am your father. Answer the questions, please. Say hello to my little friend. Maybe now you'll never slime a guy with a... You will not laugh. You will not cry. Please don't let me die. Il prodigioso insieme di un gruppo di attori إذا السينما ما كانت تعتبر بزنس ضخم ومربح قبل الثمانينات، فمع الثمانينات أصبح لا شك في ذلك. استمر النجاح والرهابة والضخامة التجارية اللي في السبعينات، وتواضعت شوية الفنية، بس خرجت لنا بلوك باسترز بالهبل. إنديانا جونز، باك تو ذا فيوتشر، جوست باسترز، تيرمينيتر، ذا شاينينج، داي هارد، اي تي. فلوس واستديوهات نهضت على ظهور مخرجي السبعينات وحرياتهم الإبداعية. القصص كانت بسيطة والحبكات سهلة الفهم عالمية، بس إبهار بصري كان كفيل بأنه يخرج الناس من بيوتها من أمام شاشات التلفزيون ويوديهم على السينما، ويخلي السينما بزنس مربح جدا. Didn't even matter that my mother was Sicilian. Hello. Furnished off an apartment with a two-room, Forrest Gump. Long live the king. Please. Oh, God! Oh, freedom! Choose a career. Choose a family. Buongiorno, principessa! Am I the only one around here who gives a shit about the... Buy shit we don't need. There's too much of it. لو كانت هذه قائمة بأفضل العقود السينمائية عبر التاريخ، لكانت التسعينات هي المركز الثاني بالنسبة لي بعد السبعينات. ليش؟ لأنه التسعينات جمعت أرهب ما في السبعينات والثمانينات. كان في أفلام تجارية ضخمة ورهيبة بالهبل، بس أيضا كان في صعود وبروز للسينما المستقلة الفنية الجيدة. تارانتينو، بالب فيكشن، الكوين براذرز، فارغو، ليباوسكي، ديفيد فينشر، 7 وفايت كلاب، سكريم، تايتانيك، جوراسيك بارك، ذا شوشانك ريدمبشن، سايلنس اوف ذا لامبس، فورست جامب، ديزني، لاين كينج، علاء الدين، وتوي ستوري، ذا ماتريكس. يمكن التسعينات فيها أفلام رهيبة وناجحة أكثر من السبعينات، بس أنا باعتقادي لولا السبعينات لما رأيت التجارية والغزارة في الثمانينات ولا النضوج والكثرة اللي في التسعينات. And I will have my vengeance. And my axe. Captain Jack. I don't want to play a game.
put it in your pocket. It's your lucky quarter. I am a sinner. I am sorry, Lord. Put him down. All going to die. I'm coming back for everything. I'm Gandalf. Are you sure you're life with somebody? Birdman, the Phoenix rises. She's been murdered. No dessert? Oh, sure. 잡히지? 이거. No, not yet. من بعد 2000 والصناعة دخلت منطقة جديدة، خصوصا بعد التطور التكنولوجي والسي جي اي والفيجوال افكتس وظهور تقنيات جديدة زي ال 3D، فلقينا افلام تطلع لنا بتقنيات وقدرات انتاجية هائلة مثل افاتار، جلادياتر، دارك نايت تريلوجي، لورد اوف ذا رينجز، مع استمرار المبدعين الفنانين بتقديم اصواتهم المميزة زي كريستوفر نولان وتارانتينو وبول توماس اندرسون واليهاندرو غونزاليس في افلامهم زي انترستيلر وبيردمان وجانجو وذير ويل بي بلود. وخرج لنا ايضا فنانين شباب باصوات رهيبه مميزه زي ويز اندرسون، صوفيا كوبولا ودارين ارونوفسكي، لكن مؤخرا من 2010 وانت جاي ومع خروج ونضوج منصات المشاهدة اونلاين اصبحت الافكار الفريش الجديدة الرهيبة تروح للمسلسلات، قل الاقبال على السينما وصارت الريميكس والسيكولز ولوجوهات ديزني ومارفل هي الوحيدة اللي تجيب فلوس على شبابيك التذاكر. بس عشان ما اكون ظالم، في احيانا محاولات فنية الصراحة تثلج الصدر، باراسايت، جوكر، ذا نورثمان، ذا فاذر، كلها أفلام تعطيني أمل إنه لسه في مساحة في السينما لمبدعين إنهم يخرجوا بأصواتهم الفريدة وأفكارهم الجديدة ويجبرونا نطلع من بيوتنا من قدام الشاشات الصغيرة ونروح ندفع تذاكر ونتفرج أفلامهم ونبقي السينما حية. ولا حنقضي السنة كلها نتفرج دكتور سترينج وذا باتمان وسبايدر مان ولا إيه؟ أنا أخرج من When audiences don't think movies are important, it's very hard to make important movies. That's the difference. ختاما يا صديقي، الموضوع هذا طويل وقابل للنقاش وفيه تفاصيل ومعلومات كثير ما لحقت أذكرها، عشان كذا أحتاجك أنت تكملني في التعليقات وتقول لي ما بين العصر الذهبي في الثلاثينات، ثورة الستينات، نضج السبعينات، انفجار الثمانينات، والتمكن في التسعينات، والتكنولوجيا والإبهار في الألفينات، أنت إيش عقدك السينمائي المفضل؟ سبسكرايب يا صديقي حيسهل تواصلنا، ولايك لو أعجبك الفيديو، ودائما كون في المر. عشان كذا احتاجك انت تكملني تحت في التعليقات. انا تعرف كشاطر كاسر ذات سراب.